الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله، وبعد. يكثر في هذه الأيام السؤال عن حكم الصوم بعد انتصاف شهر شعبان، أو هل يجوز الصوم قبل رمضان بأيام؟ وقد ورد في الصحيح أن النبي صلى الله عليه وسلم كان يصوم أغلب شهر شعبان ومعظمه. وقالت السيدة عائشة رضي الله عنها: كان النبي صلى الله عليه وسلم يصومه كله إلا قليلا. ولما سئل النبي صلى الله عليه وسلم عن ذلك قال: هو شهر يغفل الناس فيه بين رجب ورمضان، وهو شهر ترفع فيه الأعمال إلى الله تعالى، وأحب أن يرفع عملي وأنا صائم. وقد ورد في الصحيح أيضا أن النبي صلى الله عليه وسلم نهى أن يستقبل الإنسان شهر رمضان بصيام يوم أو يومين قبله. وقد ورد أيضا في الحديث أن النبي صلى الله عليه وسلم نهى عن الصوم بعد انتصاف شهر شعبان. والعلماء حملوا هذا النهي على من لم تكن عادته الصوم في هذه الأيام. أما من كانت عادته الصوم، كمن اعتاد أن يصوم الاثنين والخميس مثلا، أو اعتاد أن يصوم يوما ويفطر يوما، فهذه عادته فلا يشمله هذا النهي. وقد حمل العلماء أيضا هذا الأمر على حسن استقبال شهر رمضان، حتى يستعد الناس لشهر رمضان استعدادا كافيا، وحتى يتقووا على الصيام في هذا الشهر. وهذا النهي أيضا لا يشمل صيام القضاء ولا النذر، ولكن هو في صيام التطوع. وهذا وبالله التوفيق، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.